This is Era from Xingda Machinery. This is my customer Muhammad from H. Hello, Era. Hello. This is machine هونداي 305. تم التعاون معهم مرة أخرى مع شركة هيفي لآلات البناء، وهم من أفضل الشركات في هيفي مثل ما قلت لكم في الفيديو السابق، وهم لديهم أفضل جودة ومعاود تعاون جيد أيضا. وإذا كنت تريد أن تأتي إلى الصين فأتي وتعامل معهم، هم شركة جيدة جدا.